السلام عليكم، معكم مريم قناه كوكون تيفي. اليوم غنهضروا على واحد الموضوع مهم جدا اللي هو الوقايه الشمسيه. درنا واحد الميكرو تخطوه وهبطنا على عبر الشاطئ باش نفهموا كيفاش الناس تتحمي راسها من الشمس. معنا اليوم الدكتوره ليلى الضاوي، اخصائيه الامراض الجلديه. مرحبا دكتور. شكرا مريم على الاستضافه. غنوريك واحد لا فيديو دكتور الاولى في الشاطئ ديال واحد جوج بنات تيتمشاو في البحر. بونجور، تسمحوا لي نطرح لكم واحد السؤال؟ وي بيان سور. واش درتي الوقايه الشمسيه؟ درتها في الصباح فيغ 8 قبل ما نخرج. واخا، وانتيا واش دايره الوقايه الشمسيه؟ واقيلا ما كاينلاش حيت عندي الشابو. كدا هادشي اللي كنقول. شنو رايك دكتوره في هذا الفيديو الاول؟ اول حاجه غادي نتكلموا عليها هنا هي الكريم الواقي الشمسي، خاصه بالنسبه للسيده اللي قالت انها دارته الصباح وما عاودتش دارته مره اخرى. خصنا نعرفوا ان ليكرون او الواقي الشمسي تنديروه ما بين ربع ساعه حتى لثلث ساعه وحنا باقين في البيت ديالنا، يعني باقي ما خرجناش لاشعه الشمس باش يلاه تيبدا ليفي ديالو. دونك تنديروه واحد ربع ساعه حتى لثلث ساعه قبل، ومن بعد خصنا نعاودوه على راسو كل ساعتين. علاش؟ لان دوك لي فيلتر مينيرو ايشيميك او المرشحات المعدنيه او الكيميائيه تيبدا المفعول ديالها تيتلاشى تدريجيا حتى تينعدم. يعني من بعد ساعتين خصنا نعرفوا راسنا اننا ما بقيناش محميين، وهنا تنضطروا اننا نعاودوا نديروا الواقي الشمسي ماشي فقط على الوجه ولكن جميع الاطراف اللي تتكون منعرضه من اشعه الشمس، لانه تيحمينا من اضرار الشمس اللي كنا تنعرفوها. هي نوعان، النوع الاول هو اضرار اللي هي فوريه او تتبان جوست ابري ليكسبوزيسيون لو سولي، يعني بمجرد تعرض لاشعه الشمس، وهي داك الاحمرار اللي تنعرفوه اللي تتكون الشده ديالو مختلفه، ومن بعد يومين او 3 ايام او 4 ايام تيتحول لنا لان برونزاج. كذلك هناك واحد الخطر اللي معروف اللي هو لو كود سولي او ضربه الشمس اللي الله يحفظ تطلع فيها السخانه، اللي تتعطينا واحد حالات الجفاف، اللي تتعطينا واحد دي تروبل نورولوجيك او حالات الغثيان اللي في بعض الحالات الله يحفظ عند الاطفال يمكن لها تؤدي الى الموت. كذلك هناك واحد الاضرار اللي تتكون على بعيده المدى اللي تتبان على ابخي واحد اشهر او اعوام، اللي هي على راسها هي البقع الداكنه اللي تتبان لنا سورتو في الوجه وعند النساء. كذلك ترهل البشره او ظهور التجاعيد بشكل مبكر، وفي واحد الحالات القصوى يمكن لنا نشوفوا حتى سرطان الجلد عند الاشخاص اللي كانوا تعرضوا بواحد الطريقه كثيره لاشعه الشمس بدون استعمال الواقي الشمسي. اوكي، دونك دكتوره غنمشيو للسيده الثانيه اللي دايره الشابو ديالها ولكن ما دايراش الواقي الشمسي. شنو كنا نقولوا لهذه الحاله؟ بالنسبه للسيده انا مزيان بالنسبه ليها لانها استعملت الشابو، وهنا تنأكد على لو شابو ماشي لا كاسكيت، لان لو شابو تيكون كبير وتيحمي لينا ماشي فقط الوجه الاذنين والرقبه، ولكن الشابو بوحديته ما كافيش، ولا بدا خصنا ناسوسيو استعمال الكريم الواقي الشمسي، وكذلك تنأكد على الاستعمال ديالو على راس كل ساعتين. شكرا دكتوره ليلى. غنمشيو للفيديو الثانيه باش نشوفوا الحاله الثانيه. طبعا سمحي لي نطرح لك واحد السؤال. بغيت نعرفك واش دايره الوقايه الشمسيه للصغيور؟ الله يصلحوا لك. امين. لا اختي ما كنديرهاش له. علاش؟ ما كيخلينيش نديرها له ابدا. شنو رايك الدكتوره في هذا الفيديو هذه؟ اللي خصنا نعرفوه هو ان الوليدات الصغار اللي تيكون السن ديالهم قل من عامين ممنوع عليهم منعا كليا التعرض بشكل مباشر لاشعه الشمس بحال اللي شفنا دابا في البحر. بالنسبه للفتره الزمنيه خصها تكون في الصباح بكري او في العشيه، لان التوقيت ما بين 12 ديال النهار و4 د العشيه خصنا نتفاداوه، لان الشمس تكون قريبه لسطح الارض، وهنا الاشعه فوق البنفسجيه تتكون اشد خطوره على بشره الطفل. بالنسبه للحمايه من اشعه الشمس تنرجعوا نركزوا على الملابس والقبعه. بالنسبه للقبعه ان شابو ماشي اون كاسكيت. بالنسبه للملابس خصهم يكونوا من النوعيه اللي دابا تلقاوها في الاسواق اللي من نوعيات اونتي يو في او مضاده للاشعه فوق البنفسجيه. في عدم ما توفرناش على هذه الملابس يمكن لنا نعوضوها بملابس اللي تيكون اللون ديالها داكن، لانها تتمتص اشعه الشمس وما تتخليهاش توصل للبشره ديالنا، يكونوا الكميمات ديالها طوال، تكون واحد القطن اللي من نوعيه جيده باش ما تيعرقش وما تيطلعش الحراره للطفل. كذلك تنركز على
عندنا النظارات اونتي او في اللي تيحميو لينا العوينات ديال الولد. هنا ملي تنساليو من لا بروتيكسيون فيستيمونتير او لا بروتيكسيون باستعمال الملابس، تنرجعوا للدور الاساسي هو دور الكريم الواقي من الشمس اللي خصنا نختاروا النوعيه الخاصه للاطفال اللي هي واحد النوعيه تتكون ان ايكرون ما فيش لي فيلتر شيميك او المرشحات الكيميائيه، يعني تيكونوا فيه غير مرشحات معدنيه، تسمى ان ايكرون مينيرال اللي ما تتكونش فيه حتى شي خطوره على بشره الاطفال الصغار. شكرا دكتوره. غنمشيو للفيديو الثالثه باش نشوفوا الحاله الثالثه. السلام عليكم اختي، تسمحي لي نطرح لك واحد السؤال؟ مرحبا. بغيت نسولك اختي واش دايره الوقايه الشمسيه ديالك؟ تنظن ما كاينلاش حيت انا تحت من الباراسول. دكتوره ليلى، شنو الراي ديالك عافاك في هذا الفيديو الثالث؟ هنا غادي نهضروا على واحد لو فينومين اللي سميتو لا ريفيربيراسيون دو سوليل. شنو هو واحد الانعكاس الضوئي ديال اشعه الشمس او الاشعه فوق البنفسجيه او كونتاكت ديال الرمله. شو تيوقع ملي تيجيو لي زولترافيولي وتيتلاقاو مع سطح الرمله، واحد الجزء كبير منهم تيتم الامتصاص ديالو، واحد الجزء اللي تيتراوح ما بين 10% حتى 30% تيتم الانعكاس ديالو، يعني ان الشخص واخا تيكون في لومبر يعني تحت الباراسول لي زولترافيولي ما تيجيوش من السماء ولكن تيجيوه من الرمله. يعني هنا تنفهموا اننا ولو تحت الباراسول حنا ما محميينش ضد اشعه الشمس. دونك هنا تنرجع ناكد على ضروره استعمال كريم الواقي من الشمس واخا الومبر، يعني الكريم نعاودو نديروه بطريقه منتظمه، يعني على راس كل ساعتين وبكميه كافيه وفي جميع البلايص اللي تيكونوا اكسبوزي لو سولاي، يعني الوجه والاطراف. شكرا دكتوره على هذه النصيحه. دونك غنمشيو للفيديو الرابع الا سمحتي. Bonjour. Bonjour. Est-ce que je peux te poser une question s'il te plaît? Ouais, bien sûr. Est-ce que tu te protèges régulièrement du soleil? Bah oui, bien sûr, parce que je surfe régulièrement, je dois me protéger. Tu as bien raison. Merci. دكتوره ليلى، شنو هو الراي ديالك على هذه الحاله هذه؟ بالنسبه لهذا التصرف هو تصرف سليم. علاش؟ هنا غادي نرجعوا ناكدوا ان الناس اللي كيديروا رياضه ركوب الامواج او الناس اللي كيدوزوا واحد الوقت طويل في الماء تيمكن انهم يتشمشوا اكثر على الناس اللي كيكونوا كيتمشاو في الرمله او كيمكن لهم يتمشاو في الشارع. علاش؟ كاين واحد لو فينومين اللي هو سميتو الانعكاس الضوئي في الماء. ملي تنكونوا مثلا واقفين، الجزء السفلي ديال الجسد في الماء والجزء العلوي خارج الماء، هذاك الجزء السفلي كتوصل له غير 80% ديال الاشعه فوق البنفسجيه، اما 20% تيتم الانعكاس ديالها. بالنسبه للجزء العلوي تتوصل له 100% ديال اشعه الشمس لانه تيكون خارج الماء، وماشي فقط ديك 100% ديال لي زولترافيولي، كذلك ديك 20% اللي يتم الانعكاس ديالها على سطح الماء. دونك تنوصلوا هنا لان الجزء العلوي كيكون عنده اون سور اكسبوزيسيون، يعني تتوصل له 120% ديال لي زولترافيولي. هنا علاش تنفهموا الناس تيقول لك انا كنت نعوم في البحر وتحرقت، حيت كاين في سطح الماء كاين ان فينومين دو سور اكسبوزيسيون، تيولي عندنا اكثر كنوليو كنتشمشوا من السماء، يعني من لي زولترافيولي اللي جايين من الشمس وكذلك من لي زولترافيولي اللي جايين من الماء. ملي تنكونوا تنعوموا خصنا اون فوتو بروتيكسيون دراسيك بحال اللي تنقولوا، يعني ليكرون يدار على راس كل ساعتين بواحد الطريقه كافيه وبواحد الكميه كافيه وبواحد الطريقه اللي هي منتظمه. شكرا دكتوره على هذه النصيحه وعلى هذه النصائح بصفه عامه. شكرا على متابعتكم، نتلاقاو في حلقه قادمه ان شاء الله على قناه كوكون تيفي.